الكلب طلع مخبي برهان عند ليلى شهر وانا بدور عليها، تطلع في اخر مكان ممكن اتخيل انها موجوده فيه. مش بس كده، ده بيقرب من ليلى، بيقرب من مراتي وحياه امه اللي خليه يدفع الثمن غالي. انا اللي مدي ايده على حاجه تخصني هخسف بيه الارض. انا ما بحبش اشوفك في الحاله دي يا حبيبي. هو انت ازاي تقدري تهديني في عز ونشرت كده؟ ازاي؟ عشان انا الوحيده اللي فاهمك وعارفه كويس انت حاسس بايه. فهمت ده من اول مره قعدنا اتكلمنا فيها لوحدنا. وبعدين يا شعبان، اللي انت جايبنا نقابل ده يتاخر عن كده؟ انت في حضره شعبان الجرابعه، يتاخر براحته، هو الوحيد اللي يقدر يخلصك من جوزك. يبقى كده قتل قتله. ما هو ده ما يعرفش يخلصني منه الا عزرائيل. انت جوزك ده اتفه من اني عزرائيل يا خروج. وانت؟ انا لازم اسلمك للبوليس. مدام اهدي كده، وطي صوتك، ليوس حاجه من حد وطي صوتك، اقعدي. هستاذنك انا يا اكرم بيه، مع المدام انت بقى. شوشو اسمعي كلامه. هو انا اللي قلت لك سيبي وليد واشبطي في اي جوازه؟ ما انت لو كنت بتحبيه بجد زي ما كنت راسمه قدامه كان فضلتي جنبه حتى لو ما بيشوفش بعيني الاثنين. انت كمان ليك عين تطلعني ندله مع وليد بعد ما انت اللي شوهته؟ ما انا جاي هنا عشان اصلح الغلط. هخلي شعبان يرمي جوزك النطع في السجن، ترجع لوليد. ارجع لوليد بقى بأني وش ان شاء الله؟ وليد مستحيل يبص في وشي بعد ما فسخت خطوبتنا. انت هتغلبي يا شوشو؟ شويه صعبانيات وان بابا القاسي هو اللي غصبك تفسخي الخطوبه وانك لسه بتحبيه وعايزه تعملي اي حاجه عشان يسامحك ودمعتين على كلمتين. وليد برضه قلبه كبير. فانت بقى عايز تقنعني ان بعد كل السنين اللي عدت على خناقكوا دي انت ندمان وعايز تعوضه برجوعي لي؟ انا عمري ما ندمت على حاجه عملتها، ورجوعك لوليد مش عوض، دي عقوبه هو يستاهلها. انا مش فاهمك. بص يا ستي، انت هترجعي لوليد وتفهمي انك لسه متجوزه وما بتحبيش جوزك، عايزك تقربي منه وتخليه يثق فيكي، واول ما ده يحصل اي حاجه يعملها تبلغيها لشعبان اول باول. انت عايز تشغلني جاسوسه على وليد؟ انت مختل؟ مش بس كده، عايزك توسوسي له تخليه يسحب فلوس من الشركه ويديها لك. انت كده كسبانه، اشتغل في البورصه في اي حاجه، اي حاجه يعملها. انا اكلم وليد، عنده استعداد يضحي بعينه التانيه بس انت تقع تحت ايده. طب بصي لي بعينك كده وقولي لي، من اول ما وليد عرفنا عليكي وانت عينك عليا وانا برضو كانت عيني عليك، كنت بتقارني بيني وبينه وتشوفي من اللي هيكسب وتبقي معاه، ما كنتش تتقربي من بريهانة هي عشان هي هتبقى بقى اخت جوزك، لا عشان تفضل عينك عليا شايفاني قريبه مني. انا كسبت وليد وخلصتك منه، انت جميله وذكيه وتستاهلي الراجل اللي يقدرك واللي يخليك تنسي كل اللي شفتيه في بيت اهلك. انت تعرف عني ايه بالظبط؟ اكتر من اللي تعرفيه عن نفسك. اقول لك على حاجه، فكري كويس، احنا ممكن نعيش سوا وننبسط سوا ونشتغل سوا. انت خليتني اتصالح مع نفسي، انا اللي حسيته معاك ما حسيتوش عند اي راجل تاني. انت الوحيده اللي عارفه وسختي وقبلاني. انت اتأذيت وانت صغير يا اكرم، باباك ومامتك غصب عنه حملوك فوق طاقتك وشايلوك ذنب ضياع اخوك، واللي بيتظلم وهو صغير لما بيكبر يا بيظلم نفسه يا بيظلم اللي حواليه. انت عارفه لو كل الناس اللي حواليا شايفيني زي ما انت شايفاني كان حاجات كتير قوي اتغيرت.
لازم امشي. ما قلتليش هتعمل ايه مع وليد؟ وليد؟ انا مرتب له حاجة في دماغي هتسيحه من طريقي للأبد. الكلب طلع مخبي برهان عند ليلى شهر وانا بدور عليها، تطلع في اخر مكان ممكن اتخيل انها موجوده فيه.